مساء الخير البنات، كي دايرين؟ واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير. المرة هذه الفيديو هذا راح يكون موديلات تاع قطيفة منقولين، يعني ما همش خدمتي كما راكم تشوفوا. مع قرب الشتاء كما تعرفوا ماذا بينا كامل نشوفوا les modèles جدد نتاع القطيفه، سواء في الطرز ولا في الخياطة. انا هنا حبيت نحط لكم مجموعة من les modèles، وكل وحده تخير اللي يعجبها، اللي حابة تخيط ولا تحب حتى تتفرج، يعني كان حتى اللي يتحبوا يتفرجوا حتى وما يخيطوش. المهم درت لكم الفيديو هذا، تبعوا معايا الصور البنات وان شاء الله يعجبوكم.